السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نشوفوا مع بعض بديل النوتيلا بالبيت، شوكولا للطلي راح نخدموها في البيت إن شاء الله بمكونات بسيطة. تبعوا معايا المقادير إن شاء الله راح تعجبكم وتجربوها. عندي 125 غرام زبدة، 4 مغارف كبار كاكاو بني، نصف علبة نسلي حليب مركز. هنا عندي علبة بندق أو علبة شوكولا بالبندق، يعني فيها حبيبات تاع البندق. اللي ما توفرتش عندها دير شوكولا عادية وتزيد لها حبيبات تاع بندق يكونوا محمصين او لا كاوكاو ولا لوز. هنا راح ندوب شوكولا مع بعض مع الزبدة، ونزيد لها الكاكاو ونخلطهم مليح مليح. كي يندمجوا مع بعض راح نضيف لهم النسلي. هنايا الماء ما ذكرتوش، عندي ماء كاس صغير ما راحش نضيفه دفعه واحدة، راح نضيفه دفعات، يعني كل مرة نزيد شوية حتى نتحصل على القوام اللي بغيتيه. انا راح ندير الشوكولا والزبده والكاكاو بعد ما دابوا كلشي مع بعض، راح نحطهم في الغراف تاع ال mixeur باش نخلطهم مع بعض باش ما يقعدوش هذوك الحبيبات تاع البندق في الشوكولا تاعنا. راح نسي يعني نميكسيهم كاملين باش المزيج تاعنا يعقد والحبيبات هذوك ما يكونوش. تقدر تعوضيها كما قلت لك كاوكاو محمص مليح مليح، لوز محمص مليح او لا بندق، تطحنيهم تاني كوما وتزيديهم للعقده تاعك الشوكولا تاعك. هنا راح نضيف نصف علبة حليب مركز محلى، اللي ما عندهاش تقدر تعوضها بكاس تاع لحظة بودر. الماء كما سبق وقلت ما تضيفيهش دفعه واحدة، بالعقل بالعقل حتى تتحصلي على القوام اللي بغيتيه، اللي كاين اللي تحبها جارية كامل ولا اللي تحبها نص نص. تواصلي يعني بال mixeur تميكسيهم مليح مليح، عطيها مده مليحة وانت تميكسي فيهم، منها باش الخليط يعقد مليح. راكم تشوفوا فيه la couleur دائما كي تكوني تصوري تجيك la couleur تاعها كحلة، هي في الحق راهي marron ماهيش كحلة. كل الشوكولات اللي انا نشوفهم يصورهم يبانوا لك noir، هي لا، هي راهي marron فقط مع داك الضوء اللي يعكس عليها يعطيها la couleur noire. راح ندير الشوكولا تاعي في العلبة اللي تحتفظي بها. voilà تكون هكا عندك بديل نوتيلا، ماشي نوتيلا بزاف اللي تقول لك نوتيلا، لا ذوق ما شاء الله كذلك ذوق البندق ولكن ماهيش نوتيلا. يعني نوتيلا عندها مكوناتها الواحد يقول الصح، وبديل النوتيلا في البيت راكي تعرفي باش راكي تخدمي حاجة تفرحي بها وليداتك، تفرحي بها حتى نفسك. راكي تشوفي الشوكولا تاعنا ماهيش يابسة، ماشي خاصك تذوبيها باش تطلبيها. هاوليك الشكل تاعها ما شاء الله، حتى الذوق رائع. كما قلت لكم بديل نوتيلا ماشي نوتيلا. ان شاء الله تعجبكم وصفه اليوم. ما تنساوش تخلوا لي تعليق اذا جربتوها وعجبتكم، اشتراك في قناتي بالنسبة اللي مازال ما اشتركوش. وش نقول لكم، شهية طيبة والى وصفات اخرى سهلة وسريعة. والسلام عليكم.